السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ دي مكنه 704 لهم بتتجهز ان شاء الله وخارجه. بس انا عامل الفيديو ده بس عشان خاطر العميل بعد ما اتفق في المكنه برضو رجع ليه ان في سعر في السوق اقل من عندي بكتير، مش رقم قليل. وانا حبيت اوضح له برضو في وسط وانا بجهز له المكنه، اوضح له انا بعمل ايه في المكنه، والله اعلم غيري بيعمل ايه. كل واحد وليه دماغه، كل واحد وليه عقليته في التجهيز، وكل واحد وليه حدوده في التجهيز بيصرف كام بالظبط. انا بس حابب اوضح لكم ان المكنه اللي بمسكها تقريبا من الف لياء، بنراجع على كل حاجه في المكنه تقريبا، مش بنسيب حاجه للصدفه او للقدر. يعني انا بحاول طبعا كل حاجه بايد ربنا، لكن انا كل حاجه ليها علاقه بالمستهلكات وليها علاقه ب... بتشغيل المكنه بنراجع عليها، واللي محتاج يتغير بيتغير. يعني لو نفترض ان في مثلا معايا شمعه ربعها موجود في المكنه، لا انا بغير الشمعه دي. مش بكتفي بالربع ده، لا لازم على الاقل العميل يكون اشتغل بصفه عامه. يعني كل مستلزمات المكنه تكون حالتها جيده لدرجه ان مثلا العميل يشتغل لحد ما يلم حق المكنه من غير ما يصرف عليها غير الحبر. ده هدفنا في التجهيز. انا دايما بهدف الموضوع ده في التجهيز. لما اجي اجهز مكنه بكون حاطط ده قدام عيني وانا بجهز. العميل ما يبتديش يصرف على المكنه حاجه غير قبل ما يكون حق، لما حققها يكون اشتغل عمل رقم كويس جدا يغطي معاه المصاريف اللي جايه بعد كده، بحيث يكون العميل اتبسط وكسب وانا اتبسطت وكسبت ومفيش حد خسران في الحسبه يعني. طيب انا بعمل ايه عشان اوصل للموضوع ده؟ انا كل الاسبير اللي بركبه في المكنه بيبقى اصلي، يا اما استيراد تقطيع من مكن تاني اصلي بحاله شبه جديده، يا اما لو انا مش لاقي او ما عنديش القطعه دي استيراد، مش بركب صيني ولا بركب كوبي، لا. انا هقول لحضراتكم انا بعمل ايه بالظبط. ده ستوك قطع غيار اصلي اوريجينال. الحاجه دي للناس اللي فاهمه وعارفه، قطع بفلوس مش رخيصه. الدرام ده مبلغ وقدره. الشفره دي، البليده دي، الشفره دي برقم مش قليل، ان كل ستوك ده اوريجينال على فكره. ده اللي بركبه لحضرتك لو انا ما عنديش استيراد بحاله شبه جديده او بحاله جيده جدا. ده اللي بيركب في المكنه عندي. مش ببخل على المكنه بحاجه، مش بوفر في المكنه حاجه، مش بوفر لنفسي حاجه. انا هدفي في الموضوع كله ان المكنه توصل لاحسن حاله ممكنه. ان ربنا بيقدرنا عليه بنعمله بدون بخل. لو احتاجت رول شحن اصلي جديد بنركب رول شحن اصلي جديد، احتاج الدرام بنركب، احتاجت شمعه جديده اصليه بنركب. مش بركب شمع صيني في التجهيز، خد بالك من الموضوع ده. مش بركب قطع غير مستهلكات صيني في التجهيز. والناس اللي اتعاملت معايا يمكن عرفوا الموضوع ده وجربوه يعني. انا بركب لك اوريجينال بس، اوريجينال فقط. حبر، قطع غيار، مستلزمات، اي حاجه ايا كان في المكنه بركب اوريجينال بس. الا لو انا يعني لو انا للاسف ما فيش خالص في التوقيت ده قطع اوريجينال وما فيش استيراد يبقى مناسب، حاجه مثلا زي الدرام مثلا. لو انا ما عنديش درام اصلي في التوقيت ده وما عنديش حاجه استيراد كويسه، بركب لك انضف حاجه موجوده في السوق اللي هو الفوجي حاليا. يعني انضف درام موجود في السوق حاليا الفوجي، ده اللي بركبه في التجهيز. وبنحاول نوصل لاحسن حاجه ممكنه يعني. ده في حاله ان ما عنديش الحاجه دي. فانا الحاجه دي مش شاريها عشان خاطر ابيعها، الحاجه دي انا شاريها عشان خاطر اجهز بيها المكان بتاع حضرتك. اتمنى تكون الرساله وصلت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.